Coucou les filles, j'espère تكونوا كامل ملاح يا ربي. Bon, اليوم راح نديرو كيف كيف هذه التحلية au chocolat، تجي بزاف بزاف بنينه. اذا حابة ديري تحلية وما لقيتيش وصفه شابه، شوفي معايا هذه la recette. في récipient نطلعوا 4 حبات تاع بيض مع كاس تاع سكر، نطلعوهم مليح حتى يولينا الخليط ابيض كما راكم تشوفوا، ونزيدوا عليهم نصف تاع كوب حليب، نصف كوب تاع زيت، 3 مغارف كبار تاع كاكاو بني. ديما نقول لكم بلي كاكاو بني بزاف هايل خير من هذاك الاسود. نزيدو تاني كاس ونص تاع فرينه، كيس تاع خميره الحلويات وكيس تاع la vanille. نخلطو كامل المكونات كيف كيف ونحطوهم في moule يكون مدهون بالزبده والفرينه، ونحطوهم في الفرن على درجه حرارة 180 درجه لمدة 35 دقيقه. وللطبقة الثانية، في كاسرونه نديرو لتر تاع حليب وكاس تاع سكر، 2 مغارف كبار تاع فرينه، 3 مغارف كبار تاع نشاء و3 مغارف كبار تاع كاكاو بني. نخلطوهم كامل كيف كيف، من بعد ما يعقدوا نطفيو عليهم النار ونزيدو عليهم 100 غرام تاع الشوكولا وكيس تاع la vanille. بعد ما نخرجوا الكيكه تاعنا من ال four، نشربوها بكيس تاع حليب ونزيدو عليها الطبقة الثانية هذيك الكريمه. وللطبقه الثالثة نروحو نرحيو بسكوي هذاك ماكاو ونرشو فوق الطبقة الثانيه. و voilà، هذه هي la recette تاع نهار اليوم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما تنساوش تبارطاجيوها مع صحاباتكم وتخليو لي j'aime، commentaire. Bye bye, love you.